البنات، شوفوا كلشي تقلب، كلشي تقلب، كلشي. شوفوا البنات، شوفوا كلشي رعب. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الناس هربوا، الناس هربوا. لا اله الا الله، الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. كما كيف كتشوفوا، باقي الدراري الصغار واحد الفوق، الناس خارجين بلا حوايج. الله يجيب السلامة يا رب السلامة. ناس مراكش هما اللي حاسين بيا وما ما قدرتش، اقسم بالله، الحمد لله ربي. السيد اللي حدانا صاحبتي تهرست لي ال chauffe-eau وال potager، تهرس كل شيء صاحبتي. ومعنا شي ناس وحلو في l'ascenseur، عرفتي؟ ما يمكنش حنا وحل بيهم. كنجريو كنجريو، عرفتي؟ وحنا فين؟ في ال troisième. ما يمكنش، عرفتي؟ العمارة كنحسوا بها بحال هكا كتمشي. صافي، قلنا صافي، الموت موت. كلشي الناس خارجين عريانين، الحمد لله ربي لطف. باقي كلشي الناس جالسين في الزنقه. خايفين حتى خايفين، كيكتبوا، ما عرفتوش بصح، كيكتبوا غيعاود يضرب، ما غيعاود يضرب، ما عرفناش. الحمد لله يا ربي. عرفتي، مع وعيت، اول حاجة درت هي صونيت عليهم، كنقول لهم واش بخير؟ كيقولوا لي كلشي خارج للزنقه، يعني هذا ضرب في المغرب كامل، ماشي غير في مراكش. هذاك غير جند من جنود الله سبحانه وتعالى، جند صغير من جنود الله. كينصاب، كيدي ديال الناس، كيكذب، مول الكريديات، مول الربا. شنو غتقولوا الله سبحانه وتعالى؟ تخيل كون طاح هادشي عليكم، تخيل كنتي غتمشي عند الله، شنو كنتي غتقول ليه؟ والظلم ظلمات، اللي ظالم الناس، اللي كيدي ديال الناس. تخيل كاين اللي ينصب على الناس، الله جاي ينصب على الناس، يطيح عليه ال meuble، هو مات، غيمشي عند الله سبحانه وتعالى. الناس اللي كيدي ديال الناس، هذا اللي كينصاب، شنو غتقول الله سبحانه وتعالى؟ شو غير زلزال صغير، زلزال الله سبحانه وتعالى، زلزال على الارض تحت الرجلين ديال الناس. غادي يبكي، كاين اللي خرج. شو سبحان الله، شو سبحان الله، حتى واحد ما بغى يدخل الدار. وانت اللي كدي ديال الناس، ما فهمتش كيفاش كيجيك النعاس. تخيل كون طاحت هذا الشيء، مشينا كاملين غنتلاقاو قدام الله سبحانه وتعالى، بحال هكا يوم القيامه، بحال هكا كيكون، حتى واحد ما عقل على الاخر. شوف كلشي هرب. ما يمكنش الاخوان، ما يمكنش حيت الزلزال ضرب هنا في مراكش، ما يمكنش. شوف كلشي خارج، كلشي خارج. عيطت على موالين الدار، تصور حتى في الرباط حسوا به، حتى في الرباط حسوا بهذا الزلزال. 12 الليلة ديال الاخوان، الناس كلها خارجه الزنقه. الحمد لله على لطف الله. من اهم الاساسيات اللي خص الواحد يديرها من يكون الزلزال، يخرج المنطقة بحال هكا، تكون منطقة تكون مفتوحه، يبعد من الموبلات، يبعد من البني، يخرج المنطقة تكون مفتوحه. راه الناس كلهم خارجين دابا 12 الليل هادي. يلا جاتني appel من مراكش، ضرب في كازا وضرب في مراكش، ما عرفتش واش ضرب في المغرب كامل، ولكن يضرب الزلزال الاخوان، ما تبقاوش في ديوركم، خرجوا، ما تنزلوش في l'ascenseur. كنتي في السطح نزل، المهم خرج الزنقه، شي بلاصة متيسعه شي وقف فيها. قدر الله ما شاء فعل، والله يلطف بينا.